يا اخي اسمع لي والله كلمة. لا ولا بينا نعطي دعم، سبحان الله العظيم، ولا بينا ندعم التلفزيون باش السلطات تعتني بنا. مشكلنا عند وزير المالية، مشكلنا عند وزير المالية. ما نقدرش انا ندبر عليك. نعرفوا رجال الاعلام بالحروب، انت قالوا لا ما جايب المزية يعني. لا مش لا رجل الاعلام ما عرفش وطيرت تقصف واش تنجم يرى الناس. انت جينا قلنا لك كلمة، جاي تحكي لنا على الاسود مقروني، نروح درني الاسود مقروني في الاذاعة تاعي، اقعد مع الناس يسجلوا معاك. انا ما نقدرش نسجل معاه، لو يخرج الاشكال يركب معايا يخرج الشيفون الاسود مقروني. يعني مهيئ لواحد شوف اسمح بس عاد تجي مثلا تجي تحب تحكي معاه سي حسن ولا تحكي معاه لا ماشي واحد يقول لك هضر معاه هاي خويا روح مع الطوموبيل، روح مع الطوموبيل، روح روح برك نمشي. يا ولدي مش تعرفوا الصحافة. انتم مش تعرفوا الصحافة، الصحافة تعرفوا مش يوم. ما فيك ما نقدرش نسجل هنا، نحس نسجل مش عاجبني، نمشي نقسم. احنا عم بس راوي يحط الله. ماذا بكم يقعد هذا يهضر مش الاخر يهضر parce que راح يبز السلطة هذا. اضربوا عليك اهضر. لا معليش شحال واحد المستعملة كاملة على مستوى الشريعة والجامعات موجود 70 مؤسسة تاع ملابس مستعملة تشغل حوالي 3500 عامل. وبالنسبة للاذاعة تاعكم راكم قبل صرتوا الموضوع هذا ودرتوا حتى مع رئيس الجمعية الشريف، والانشغالات تاعنا وصلت على مستوى السلطات المحلية، على مستوى رئيس البلدية على بالي، على مستوى رئيس البلد الدائري على بالي، الوالي السابق قابلناه اكثر من 10 مرات، الوالي الحالي قابلناه اكثر من 7 مرات، ورحنا حتى مجموعة الدرك الوطني وعلى بال الموضوع عندنا الملف تاعو باش يتصل بالجهات المسؤولة. عندنا نداء رئيس الجمهورية في جريدة الخبر موجود في الصفحة 7 نداء رئيس الجمهورية بالتوطين البنكي، هذا الموضوع على باله. وجانا رد من الوزارة تاع رئاسة الجمهورية على المشكل هذا، وقابلنا وزير التجارة ووزير العمل وكذلك البرلمانيين الممثلين تاع تبسه سيد ويفيه هضر علينا بالموضوع هذا في البرلمان، وعدوه المسؤولين على مستوى السلطة التنفيذية انه يتحل المشكل هذا في اقرب الاحيان وفي على موضوع التوطين تاع البنك، المشكل نحن مع البنك. والان كاين بعض الاراء يقولوا نطلعوا الوالي راه مسؤول اول على مستوى الولاية، الانشغال تاعنا على بالو به، المشكل تاعنا قال راهو على مستوى السلطة التنفيذية، بمعنى انه عند رئيس الحكومة ووزير التجارة ووزير العمل والجمارك. عندنا اشعار جانا مؤلف 2011 باللي الشيفون هذا مسموح انه النشاط تاعو في ال article 63، ال article 63 موجود وهي عندنا نسخه منه باللي موجود الملابس المستعملة او ال friperie او ال vêtements usagés كانوا يسمونه موجود. وكذلك بالنسبة للضرايب ما عندناش مشكلة معاه، قال هذا راه عندنا في القانون الجديد التكميلي تاع 2011 راه موجود. بقت المشكلة تاعنا مدير البنكه هذه راهي هي المتصلة بالمشكل تاعنا، ما حبتش دير لنا التوطين. باعتبار انها تابعه وزارة المالية. الوالي لما اتصل به قال انا ما عنديش سلطة على المدير تاع البنك، نقول له روح هاو جايك فلان حل. قال مش على مستوى المالية. قال نحن نطالب باختصار يرجعوا لنا النشاط تاعنا، راهي عندنا عائلات متصلة بالمؤسسات تاعنا حوالي 3500 عام، ولما نقولوا 3500 عام بمعنى انه 3500 عائلة، واحسب انت بمعدل انه كل يعني مصنع فيه 5 عائلات ولا حاجة، اضرب الحساب على روحك. تبوه. روح بعد روح. نحن نهدف.